عليكم الاخوان، كداير بخير؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير في افضل الاحوال. رمضان كريم، الله يدخل لنا هاد العواشر بالصحة والسلامة ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نهضروا لكم على هذا المشكل كاين في هذا الموتور. جابوا عندنا واحد ال client ديالنا انه فاشل في quatrième، فاشل في quatrième وفيه التسرسير. فاش حلينا الموتور لقينا فيه بزاف défauts. لقينا ال défaut الاول ان الصبابات عنده ناقصين وفيهم واحد ال gorge من هنا حتى هو تيدير التسرسير. هاد ال gorge فاش تيدخل ال soupape، فاش يدخل ال soupape في ال culasse بحال هكا، شدي فاش يدخل ال soupape تيدخل مجوز حتى تيوصل لهاديك البلاصة اللي فيها ال gorge. هاد البلاصة اللي فيها ال gorge هنا ما فيه، هنا تيولي يلعب من هنا ما فيه لا الجو لا ولا، تيوصل لتحت تيولي فيه الجو، تيولي عطية التسرسير. واخا تريقل الصوبابات واخا تقلب la chaîne وكلشي تيولي فيه التسرسير، ما تيبقاش يتقطع منه التسرسير ياك. زيادة على ذلك هاد السيد مولاد موتور ما تيديرش شي essence مزيان، تيدير شي essence بحال contrebande. لا شوفوا شنو شي جامع لا carter هنايا في ال soupape ديال l'essence. السبب الثاني تاع التسرسير حتى هو هاد ال bague هادي، هاد ال bague فيها ديال الحديدة تنحيدوها حتى هي وتنديرو ليه bague اخرى بحال ما هكا. والشو عنده مع الموتور عنده ضرب شي 10000 كيلومتر 12000، بدات تتعيا عنده الصاقمه. وهاد joint culasse تا هو بدا تيعيا، شفتوه بحال بدا تيتصوطا واحد شوية، مازال ما صوطاش 100% ولكن تقريبا واحد 60% تصوطا فيها ال soupape. غادي joint culasse تا هو راه بدا تيتصوطا، فهم تا هو ما خليش الموتور يسير مزيان ويسخن في quatrième. ما غادي نعالجو داكشي ان شاء الله. مع العلم نعاودو ليه بزاف الحويجات، غنعاودوهم ليه باش يتوقد عنده الموطور، نرجلو له دوك ال disques تما نبدلوهم ليه، نبدلو ليه الصاك، ما نديروش شي صاك double pièce تكون مليحة. صبابه تاهما راه ركبنا ليه الصبابة تاهما ملاح، ماركة ليفان ملاحين ما فيهمش هذاك ال gorge. شو وجابو هذاك الساعة نسرحو ليه الفيلتر تا هو، ندورو ليه المسائل، نكريسيو ليه السنسله، نريقلوها، صبابات الفيسلير، كلشي داكشي يكون مزيان. هادو هما الاسباب اللي تيخليو الموتور يفشل في quatrième. الدراري اللي عندهم شوية في quatrième غالبا تيكون يا اما الصوبابات ولا الصاقمه ولا البيستون ولا ال disque، غالبا هادو هما تيكونوا بزاف تيموتوا بزاف، يا اما الصاقمه ولا البيستون ولا الصوبابات ولا ال disque. اللي عندهم الموتور فاشل في quatrième شوف هاد الحويجات هاد الثلاثة هادو، الصاقمه الصوبابات ال disque. تحية كبيرة لكم، تبارك الله عليكم.